انا عارفة ان كلمة انوثة بقت بتتقال كتير قوي مؤخرا على السوشيال ميديا، كل حد بيحاول يفسرها بطريقته، بس انا النهاردة جاية افسرها معاكي بمنظور واقعي بسيط، ومش هتحتاجي تشتري حاجة ولا تقلدي حد. كل اللي هتحتاجيه انك تفتكري بس انتي مين، وتشتغلي على طاقتك ب5 خطوات صغيرة بس نينجا. اول خطوة صوتك يا فنانة. انا حطيت الخطوة دي رقم 1 لانها مهمة جدا جدا جدا. صوتك بيعمل فرق كبير قوي في اللي قدامك. صوتك بتتعرفي من خلاله اذا كنتي حد فعلا محترم ولا اي كلام. بشوف معظم الوقت البنات اللي هم بيحاولوا ان هم يصطنعوا الانوثة ويحاولوا يتدلعوا ويتسهتنوا، مع ان ده مش دلع نهائي. بشوف بقى البنات السهتانة دي بتتكلم بصوت نغمة واطية قوي، اللي هو لو سمحتي مش عارفة ايه ده مش عارفة ايه ده بصراحة. لازم صوتك يكون قوي، مسموع كفاية، واضح. بلس ليه بتحاولي توصلي اللي قدامك انك حد ممكن ما يكونش احسن حاجة، اللي قدامك بياخد باله انك كده. صوت ضحكتك يا فنانة عالي قوي. البنت اللي عندها رقي، البنت اللي عندها أنوثة، صوتها في الشارع او في الاماكن العامة بيبقى هادي، مش واطي ولكن هادي. في حاجة تاني عايزة اقولها لك، وانا نفسي بشتغل عليها، لان انا اصلا انسانة تجيد السرعة في كل شيء، وبتحب تعمل كل حاجة بسرعة، ورتم حياتها سريع. ايه بقى؟ حاولي تتكلمي براحة، ببطء. خدي نفسك وانتي بتتكلمي، محدش بيجي وراكي. اتكلمي عادي واقعدي. كمان بقى اتعاملي مع كل حاجة حواليكي ببطء، مش تتبردي. انا بقول ان انتي تتعاملي مع اللي انتي بتعمليه في حياتك ببطء شوية. اتمشي في الشارع ببطء شوية، مع ان ده عكس طبيعتي، ولكن صدقوني انا نفسي بحاول اعمل كده. 2، الانوثة مش معناها ابدا العطاء المباشر فقط. يعني الانوثة مش معناها ان انتي تكوني شمعة تحترق من اجل الاخرين. الانوثة هي توازن بين طاقة العطاء وطاقة الأخذ. تعرفي امتى تدي امتى تاخدي. واصلا الانوثة معناها الاستقبال، انتي يكون عندك الاستقبال عالي. الانوثة مش ان انتي تدي، الانوثة انك بتاخدي اكتر ما تدي. بس انا مش هقولك خدي اكتر ما تدي، انا هقولك حاولي يبقى في بالانس بين انك بتدي وانك بتاخدي. لو فهمتي البوينت دي هتعرفي وتتأكدي ان طاقة استحقاقك بتعلى لما تستقبلي اكتر ما تدي. ولو هتدي ادي لروحك لنفسك، وبعد كده استقبلي من اللي قدامك واديله بقى. الحقيقة انا بستغرب البنات اللي بيتعرض عليها المساعدة في اي حاجة في الحياة وترفض. وبصراحة بقى اكتر انا من البنات دي، او كنت من البنات دي. انا حاليا لا، مش كده. بس انا عايزه اقولهولك انك ما ترفضيش ان حد يساعدك، وخاصه لو اللي هيساعدك ده راجل، وخاصه لو المهمه اللي بتعمليها او التاسك اللي بتعمليه هو ما يعملوش غير راجل. فما تنشفيش قوي كده وتحسسي نفسك انه لا انا اندبندنت. لا يا حبيبتي، انتي سترونج هنا بس مش سترونج في جسمك. واصلا هو ده السر، هو ده السر جمالك وانوثتك، وهو ده السر اللي بيجذب الراجل ليكي، انك معتمد عليه. بس مش اعتماد كلي عشان ما حدش يفهم كلامي غلط. انت معتمد عليه في الحاجات الرجوليه الذكوريه، يعني حاجه تقيله انا شيلها ليه، ما انت تشيلها، انت لازمتك ايه. 3، الانوثه الحقيقيه عمرها ما كانت ستايل لبس ولا ستايل شعر ولا بميك اب او مكياج معين سامبل او دارك تقيل. عمرها ما كانت كده نهائي. الانوثه اسمعي تكمن في التفاصيل الصغيره، تفاصيل بسيطة كده انتي بتغيب عنك بس اللي قدامك بيلاحظها فيكي، وخاصة الجنس الآخر. يعني مثلا طريقة ابتسامتك، حركات ايدك البسيطة الناعمة، طريقة جلوسك، حركات مشيتك وانتي ماشية بتتعاملي ازاي، تصوير بتتصوري ازاي، بتتصوري بطريقة فيها شبحانة نوعا ما ولا بتتصوري بطريقة فيها نوع من الكاريزما والأنوثة الطاغية. فكري كده وصدقيني الحاجات دي بتفرق فعلا. فركزي دايما وانتي بتتكلمي، انت بتتكلمي ازاي،
ايه المفردات والالفاظ اللي بتطلع منك؟ هل ممكن تطلع من بنت ولا المفروض بتطلع من ولد؟ وخاصة لو شخص في الشارع كمان، مش حد ابن ناس ومتربي. فانا عايزاكي دايما تركزي في طريقتك وفي كلامك وفي اسلوبك. وصدقيني هرجع اقولك تاني، الطريقة الساذجة الشوارعية مش طريقة attractive وفيها شبحنة. absolutely no. 4، هو انتي بتسمعي ايه اللي بتسيبي ودانك تسمعه، ومن خلال ودانك دماغك بتستوعبه مع الوقت وبتستحضره، بيكون جزء منك مع الوقت، بيكون جزء من ثقافتك. يعني بتسمعي حاجة نظيفة، حاجة تتعلميها، حاجة تدرسيها، حاجة تعلي من روحانياتك وتقربك من الله اكتر، ولا بتسمعي مهرجانات وحاجات وطبل وزمر وحاجات خبط على الفاضي وعلى البطال؟ فلو انتي فلتاتي اللي بتسمعيه صدقيني ده هيفرق جدا معاكي. هرجع اقولك على فكرة، اللي بتسمعيه وبتدخليه هنا بيأثر على تصرفاتك وطبيعة حياتك في المستقبل. 5 خطوة، الرياضة. لازم تتحركي، لازم يبقى في حركة، especially الرقص. هو انتي ليه ما بترقصيش؟ الحركة بشكل عام بتطلع النيجاتيفيتي اللي جواكي، ما بالك الرقص بيعمل ايه؟ الرياضة هتخليكي دايما حاسة باستقرار وتوازن داخلي، حاسة ان انتي مشعة جمال ومشعة أنوثة وليونة. ده غير ان صحتك هتبقى احسن، طاقتك اعلى، وجسمك مشدود، جلدك مشدود، وده اللي هيزود ثقتك في نفسك اكتر. تخيلي بجد الرقص بيعمل ايه، قادر انه يعمل ايه جواكي وفيكي. بس كده، دول كانوا 5 ستبس او 5 خطوات، لو بس ابتديتي تشتغلي عليهم طاقة الانوثة عندك هتبقى في اعلى حتة، في اعلى ليفل. وعايزة اقول لكم ان انا وانا بصور الليل دخل والشمس غابت. تنسيش السبسكرايب وفعلي زر الجرس علشان اي حاجة نزلها بعد كده تجيلك على طول.